قبل بداية المقطع لا تنسى تحط like واشتراك بالقناة، واذا تريد تدخل ال giveaway 5 دولار، ما عليك انه تحط comment اكثر من مرة عادي، وبس خليكم ويا المقطع. okay، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زين. رجعت لكم بمقطع جديد Clash of Clans. اليوم نشوف اشوفكم شغلات هواي، احكي عن تحديثات Clash of Clans اللي راح تيجي جديدة. انتم شفتوا التحديث Clash Royale، ما كان عندي وقت انه اصور ان التحديث، وكانت عندي Clash of Clan Clash، عفوا، Clash Royale مهكرة، بس يقولوا لي قاعد تسوي لها تحديث، بس ما جاي تتحدث. المهم اليوم حدث تطوير الملكة level 15 طارت. اوه، 1000 جوهرة. okay، ما علينا. هنا نسرع ال archer 75، شيل. okay، ناوي اليوم اطور برج ال archer الثاني على ال level 5، تبقى لنا هجمة واحدة. شفتوا كؤوسي رفعت، رفعتها لان قلت لكم اسم السلسلة اللي راح اسويها هاي المرة اسمها الوصول الى top العراقي. نحط هنا archer. okay، بدينا هجوم هنا، لا بالغلط. okay، هنا اثنين، وين نحط؟ okay، الملك هنا على مود ينظف هنا ال archer ات وياه، بس عنده mortar. okay، هنا وحدة، هنا وحدة، هنا وحدة. حلو حلو، الملك جاي ينظف ويا ال archer. هنا بعد archer اية، بس كون ماكو فخ. okay، حلو حلو، الملك انتهى. okay، حلو حلو. هنا بعد وحدة، وهنا وحدة، وهنا وحدة، هنا وحدة. هسه احنا اكيد جبنا نجمة. حلو حلو. okay، هنا وحدة وهنا وحدة، وبعد وين نقدر نحط؟ هنا هنا على هذا. okay، جيبي. حلو، حط هنا اسهل على نكون فوق 60%. اي هاي جبنا 62%، فشي حلو. نلغي الهجمة، ماكو داعي نسوي لكم. المهم بدينا نسحق، ما عليكم بالسحقات. نحكي عن التحديث، وفزنا وجبنا 130 فلوس، جاب 42%. باع البرابرة، شوفوا البرابرة، لاحظوا برابرته level max، وال archer level 8، والعمالقة level 8. wow. okay، الفلوس full. روح اريد اشوف ال archer يا رب ب900 على مود. لا، مليون. ما كنت محسب حساب انه يكون بمليون archer level max. زين، هنا المدفع ب600، اذا اهجم هجمتين اجيب 350، يعني راح نجيب تقريبا بيومين تقريبا نجيب هذا ونطور هذا بيش. اوه، 300، يعني وقف 600، 900 هذا. اوه، ما محسب هيك حساب. فأول شي قبل أول ما أجمع موارد بهاي الهجمة الأخيرة، باكر ما راح أصور مقطع، أصور Clash of، استغفر الله، Clash Royale ويا شخص مفاجأة. خليكم باكر ويا المقطع، فعلوا زر الإشعارات على مود أول ما أنشر المقطع يجيكم أول بأول. ناخذ هنا الموارد، نهجم لنا هجمة، والملكة نايمة فغلس على الهجمة. هنا هاي max، yep max، والثانية هم max، طورتها على ال max. okay، هنا ما عندنا شي، هنا ما عندنا شي. حلو. المهم الجنود ما عندي شي اطوره، كله max، كل شي عندي max. healer، يعني كل شي max، town hall 9، مو كل شي max max. صراحة جاي اطور سياج الخارجي، كل الداخلي 8 و9 و10، السياج الخارجي جاي اطوره level 8، سياجه ضعيف حيل. Okay، هاي اخر سياجة، ثلاث سياجات لليوم. حلو. نسيت اقول لكم بداية المقطع، اسف على اي ازعاج خارجي. فعل، يلا يلا يلا، عادي عادي عادي، فدو. Okay، الار هذا والله ما ادري شلون. هسه اذا انا راح اهجم هجمة، هجمة الاولى يمكن حيفول، لا، هجمتين ويفول، بس ولو من هذا باكر هسه هيك واخذه حيفول. زين، لازم اطور شي لليوم، لازم اطور شي. ال bomber راح يزيد عدده، فخل اطوره، واني بالحالتين قاعد استخدم ال bomber. خلينا نبدي نحكي على التحديثات اللي راح تصير. عفوا، اول شي هنا انت من تهجم، تكمل هجمتك، تشوف هذا اللي ضدك يظل سنة، يطول. فراح يجي بالتحديث الجديد انه تقدر تشوفه وهو يهجم على قلعتك. هذا فد شي حلو، وشوفه مسحك او لا، ايش قد جاب نسبة. هذا شي حلو. ثاني شي، السجل الخاص بهيك حيطول اكثر، حيطول. انا يمكن هنا كم خسارة؟ وحدة، اشوف هنا 49، قهر. وحدة، اثنين، بس اثنين. حلو حلو، يعني ثمان انتصارات. حيصير لو 15 لو 20، عفوا، يصير لو 15 لو 20. ومثلا من هذا مثلا قاعد اجيب المدفع، شقد يظل؟ 8 ساعات. بهاي ال8 ساعات اقدر اجهز الجيش، حتى لو هو قاعد يتطور يجهزون الجيش واقدر اهجم عادي. هذا فد شيء حلو، لان يقول لك راح ينزلون الجنود الباقين. وين القاها؟ نسيت. المهم، وين القاها؟ المهم جنود هم اصلا يعني هنا. Okay، راح يزيدون انه راح تجي ال night witch وراح يجي البالون والبيكا الخارق حيجون، فيعني تطول الشغلة. فالصراحة انا رايد اطب ال top العراقي، لان مثل ما تشوفون اكو جوائز، اكو جوائز. تشوفون هنا بعد 8 ايام، 8 ايام، حلو، و3 ساعات راح يجي عدد champion حسب كؤوس الاشخاص اللي على العالم. هذا الاول العالم، الثاني، الثالث، ما علينا. هاي على العراق نفسهم تقريبا، والله ما ادري. وافاجئكم بالمرتبة مالتي، مستعدين؟ مرتبتي على العالم، على العراق، على العالم شنو، على العراق من ضمن ال600، فد شي خرافي. الفلوس طارن، الاكسير نصه طار. بعد شنو؟ والله خل اتذكر. يمكن الذكاء راح تزيد، بس هذا الشيء مو مؤكد. 5 من الذكاء، اي قلتها صح. ما بقالي انا قليل من الكؤوس، اطب على الكؤوس 2600 على مود ينطوني 105 بالهجمة الأولى، 105 بالهجمة الثانية، 140 بالهجمة الثالثة. شوفتكم برج العاشرة يتطور، نهجم هجمة الأخ. يلا خلينا شوف وقت Okay، 8 دقائق، عادي عادي، غلس يا ولد. المهم، هذا نفس ذاك اللي ضبط، والله نفس التصميم طبق الأصل. حلو، تعال هنا اثنين، هنا اثنين، هنا اثنين، هنا واحدة، هنا اثنين، هنا اثنين. Okay، ما عنده شي بالاطراف. نزل لملك او اي هم زين. تفجرت ال bomb الكبيرة، mortar. Okay، 6، وقف، نفجر المدفع هنا، نفجر هذا. ليش ذبيت؟ لان هو هنا هواي archer، هنا وحدة. Okay، جبنا نسبة احسن من القبل، هذيك هجمة بذيك الحلقة. هنا وحدة، حلو. نمر برج archer. وين حتروح هاي ال archer؟ حلو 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 حلو، دمجي. Okay، انا طاي هنا، عسى ولعل نجيب. اوه لا، شي مو زين. ارجوك يا مدفع مزدوج، ارجوك ارجوك. خسرنا. يا رب هو ما جايب نجمة. هسه تلقوا 30 50 جاب نجمة. shit، okay، خسرنا. okay، ايش بقى بعد؟ بعد بس خل اتذكر التحديثات. يمكن ها هي انه راح يجون جنود جدد، راح يرتفع. okay، خسرنا 65. okay، نفس ما تدرون انه يعني راح يزيد مستوى واحد من السياج، كل شي من ذني راح يزيد اثنين. يعني هو level 5 max يصير level 7 لو 8، يمكن لو 7 لو 8، ما ادري، من كل شي، يعني مثل هاي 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 هاي، كل شي كل شي. بعد شنو؟ الملك حيزيد level ه، يمكن لو 10 لو 7، والله ما ادري، بس هو يعني اكيد حيزيد العدد من كل شي، حيزيد ال level ات. المهم يمكن ازيد ثكينة واحدة. وبعد شنو؟ يمكن ها هي، yep، قلنا هاي راح تزيد، هاي راح تزيد الملف. السياج راح يزيد level واحد فقط، وراح يجون الجنود الجدد وتجهز اكثر من مرة. وها، واكثر من طريقة للنقل لذيك القرية، الهاي القرية، يعني راح يزيد يعني اكثر من طريقة تنقل. هسه هذا القارب على مود اذا ارد مثلا ادمج المدفع، يصير هنا مدفع مزدوج، لازم، شوفوا هنا اذا تقرون، احتاج الى خبير، عامل خبير راح يجيب هذا القارب صغير، ما راح يجيب السفينة. okay، هنا خلينا ناخذ الفلوس. حلو، 6000، لا، 13، ها، 6000 بالوحدة. Okay شباب، شكرا على المشاهدة، ولا تنسون باكر حلقة، عقب باكر او باكر يمكن حلقة مع صديق عنده قناة. انتظروا باكر، فعل زر الاشعارات واشترك بالقناة وحط لنا like وبس، مع السلامة.